قلت لهم غادي نعيط لها نقول لها دوك افيك معاك عجوغ لا يستمر سي دي روسيت تانيك وي لا نوفيل روسيت هذوك واش رماركيت واش حبينا بالكونسيبت تاع كولينار هذه سي اون ايميسيون نسهلوا الماكسيموم لا ميناجير دو تو لي جور باش تسيي تعاود لي روسيت ديالها لي بلو فاسيلمون بوسيبل كيل فو سينون اون ا بري دي روسيت تراديسيونيل الجيريان ولو شيف ديالنا عز الدين اللي ذكروا بالخير نحييه نحيوه وسي باش نجيبوه لي للدار ان شاء الله ايفو عبالك الا دار لك ان بلا ما تندمي ماشي ان بلا نقول لي بليزيور بلا اكزاكتومون نقولوا ندير حاولي لنا قاعده وشنو ما نديروش قهوه ولا تاي نديروا فيها دي بلا عشا كومبلي اكزاكتومون سي اون ايميسيون كيما قلت لك فايزه قلت لكم كامل سي اون ايميسيون كولينار تهضر على الطياب لي ديسير شفتها جوستومون تري انتريسونت انا عجبتني بزاف صافي بليزير نديروا لي بيتيز نهار كامل وانا وعزيزتي remarqué en plus c'est de la cuisine en plus qui fait un peu des économies ساعد كاع الناس que j'ai remarqué فيها des choses très légères et puis des plats très légers et très ça se voit qu'ils sont très bons j'ai pas encore الله goûté يسلمك عاوديهم فايزه ورجعي لي بالاخبار ولا ما نجحوش قولي لي نعاود لها justement j'ai marqué j'ai enregistré quelques recettes بصح j'aimerais bien les goûter باش نعاودهم تاع الصح مالا نهار اخر واحد عندي لا ونعاودهم لك وذوقي وحاسبين سي سور شوفي اليوم درتي لي غاتو بصراحه واش فكره نعطيك تجيبي لي بلا معاك فوالا باسكو العيد قرب العيد قرب الوغ درت لي غاتو باش تذوقوهم كامل وشوفوني نعاودت مليح ولا لا وقولي حبيت نسقسيك بيا كومون تو تسون في لا كويزين كي شفتك هكذاك عباك قلت لهم سي فريمون سا ما يبيتي فايزه والله العظيم جو في ات تري اونيت افيك توا جيم سا J'adore la cuisine, je suis la personne très gourmande qui aime satisfaire les gens. Comme je te connais. والله العظيم تعرفي j'aime donner aux autres. نحب نطيب des fois même pas pour moi, pour satisfaire les autres. Alors la cuisine كي قالوا لي قلت لهم c'est mon dada, je prends sans revoir. كيما دينا. Dina تاني تحبي la cuisine? Oui, j'adore. Moi beaucoup plus les plats traditionnels. Aussi. J'adore les plats de grand-mère. Surtout هذاك remarqué كم تختوخه تليتلي غير كيما درنا تختوخه ريفيزيتي درناها اوليو د مرقه مع رمضانات اوليو درنا المرقه درنا مشوي كيفاش درنا الوغ درت تختوخه ديالو لي فاي تاع المعارك المسمن نقولوا لهم ثاني بطاطا كاين اللي يقولوا المسمن كاين اللي يقولوا المعارك فوالا ساطاس حنا المعارك اللي مقفولين فوالا حنا درنا المسمن يجيو ورقه على ورقه يجيو محلولين فوالا على ورقه اكزاكتومون قلت لك درنا المسمن هذاك واوليو يدير مرقه خدمها كامل وحدها ثقيله في رمضان بور شونجي ان تي بو دار المشوي معاها خدا اون ايبول دانيو دار دي ليغوم معاها اكومباني والله وهذاك المرقه اللي تلقاها لانيو مع لي ليغوم كامل تخدم الحميصه ابار مع لي ليغوم مع البصل مع خضره وحدها ابار سورتو مع لي بواشيش دارهم دو كوتي وسرباهم كامل الفوق سيتي تري بو اي سورتو تري بون باسكو اون افي بري معنا البدا دونك سيتي تورتوخا مودرن تورتوخا مودرن وي تورتوخا مودرن et puis elle était légère aussi مع la sauce il y avait pas de sauce rouge il y avait pas de sauce rouge au fait le chef il a étudié قال لك vu que c'est رمضان pour changer un petit peu ندير لهم فقط يعطيكم الصحه الله يسلمك نقول لك بون كونتينياسيون سانسيرمون راني نستنى فيك تجيبي لي نعاودها لك نجيب لك كلش فايزه اختي افيك بليزير كيما نصيره ثاني واش تحكي قولي لها تانيك على لي بلا تاعنا هي راهي دخلت في المودرن نو لو سي دوك دخلت في المودرن وي traditionnel ما ننساش traditionnel oui sa mère aussi c'est une bonne cuisinière اي بان سير لازم تقولي لها بلي حنا تانيك عندنا تانيك لا كويزين تاعنا تراديسيونيل كاين اللي ما يعرفوهاش ما يسمعوش كاع بها اه بون كاين دي بلان ما يعرفوش كيما هذاك السكر طالع في الدروج سي طايح في الدروج طايح في الدروج سكران طايح في الدروج سكران طايح في الدروج والقاضي وجماعته وي سي دي بلان ان فيت سي اي سون سامبل وشنو عطاوهم اسم سي تو بصح علاش كيما يقولوا بصح ما فهمتش انا علاش هذا السكر طايح ما تفهميش خاطر الشاب على بالكم انا واش نقول سامحوني قطعت كلامكم بالعكس انا نقول لكم ناس زمان ils ont toujours شغل des idées derrière la tête alors chaque plat بالك من موراه une idée exactement il y a toujours des légendes voilà il y a une légende exactement il y a toute une histoire peut-être pour différencier peut-être pour créer une histoire
Tu te rappelles Mouima comme elle était sage. في كل حاجة تجبد لنا حاجة. Pour que les enfants mangent avec le plat qu'ils n'aiment pas. Il y a toujours un proverbe qui suit. Les accompagne. نقول لهم هكذا مثلا حاجة هذه فيها هكذا تعمل لكم هكذا تعمل لكم هكذا. alors ياكلوا ولادنا ياكلوا. Voilà. Exact. مليح هكذاك. كانوا يعطوا toujours un petite anecdote واحد النهار رحنا ليها. Et puis les jumelles elles étaient petites خالدة وحميدة وكانت وسط طياب كان شوية زيدت له الحار قالت لها حار قالت لها المهم حارة ما كلتك ما ناكلهاش قالت لها كولي يا بنتي قالت لها هذاك الحار يقتل الدود في المصارم Et puis elle a mangé malgré que c'était pimenté elle avait mangé donc c'était des femmes qui savaient qui étaient assez fines pour كانوا الدراري ياكلوهم بالحيله كانوا يكلخوا لهم فوالا كانوا يكلخوا لهم باش يقدروا ياكلوا سورتو لا نوريتور الماكله سي تري امبورطون اوسي اي بي انا الحار جو سوي كونتر الحار سانسيرمون الدراري الصغار لا الحار ما ينفعش الحار يقول لك باسكو الحار يفتح لابيتي جو سي كو الحار يزيد يفتح لابيتي مي باغ كونتر لي زونفون انا جو سوي حنا تعلمناه تري جون باسكو اون هابيتي ان كارتي بوبولير كانوا بزاف البساكره نحييهم ياكلوا الحار الوغ كنا ندخلوا عندهم يافي با نو اون افي دي بورت مي لي بورت نيتي با فيرمي يافي دي ريدو Oui, كان صح كان يزور c'était des appartements mais les portes étaient ouvertes il y avait des rideaux et puis on passait d'une maison à l'autre حنا كنا صغار كنا كاع محلولين فوالا الوغ ندخلوا ناكلوا عند هذه ناكلوا عند هذيك خالتي فلانه خالتي فلانه خالتي فلانه et c'est là qu'on a c'est ce mélange de je dirais de كاش نقولوا pas de culture même mélange de culture oui mélange de culture il y avait un esprit familial خاطر جزيريه المهم اللحمه كانت دير كسكسو باللفت والحميصه بيضه ولا الكسكسو بالحميصه والقرعه alors que les voisins d'à côté كانت دير مرقه حمراء بالحار alors ندخلوا ناكلوا et puis on a appris le من كل حاجه c'est ce mélange de culture qui nous a rassemblés voilà تجميع ونطيبوا يخلونا نقوا لي ليغوم يسعفونا elles étaient pas nerveuses du tout les femmes d'avant. Et puis ce que j'ai remarqué تنك بيا دوك لي في تاع دركا ما يحبوش بزاف لا كويزينا. C'est pour ça que je les cite Naya. Justement, ça dépend انا عجبتني l'émission parce que عجبتني بزاف ça attire les jeunes nos jeunes filles la jeune génération تاع دركا on essaie de d'aimer la cuisine voilà de les attirer au maximum باش يقدروا c'est un don il faut aimer aussi. كيما هكذا كيما حنا في رمضان حنا واش لاباس حنا وقتنا كاع في لا كويزينا ندخلوا نجرب ديريكت انا وحده عاد بلا ما قلت انا نروح ديريكتومون لا كويزين نجري باش نطيب ويجوني دي زيدي ديجا كي نكون في الزنقه راني بريباري ديجا واش راح نوجد في الدار ندير هادي ندير هادي ندير هادي ندير هادي Je dirais que des émissions comme ça aide Faizarti non ça aide beaucoup pour booster on en a vraiment besoin والله العظيم حاجه مليحه حاجه مليحه ومحلاها قاعده على بالك القصاره يجي وحدها لي مامون تاع هاد ليبوك انا نقول لهم لي بيتيت في هكذا لي بيتيت غامين ال ديفري لي ليسي كي تكون طيب ولا تخليها تنقي معاها تخليها راهي تقصر معاها وتقول لها كما كنا زمان تقول لها عملي هذه عملي هذه عملي هذه حنا كانوا يعطونا نوافخ يعطونا نشوي الفلفل في رمضان على النافخ على النافخ نشوي الفلفل كان مازالها ما يوتيليزيو النافخ نهضر على النافخ يعطونا ورقه تاع الجورنال كان دي جون يطيبوا الشربه على النافخ جو لي زي كان دي جون نعرفهم مازالها من الان لحد الان يديروا الشربه في الفخار وعلى النافخ والله العظيم فايزه سا اكسبسيونيل وعلاش باسكو النافخ دو ان سا ميجوت سا فريمون بوتي فو يقول لك سا ميجوت سا لاس لو طون ميجوتي avec un autre goût والفخار هذاك الطين اللي يروح مع النافخ باسكو بو با ميت نيمبورت كوا سور النافخ نقدروا نحطوا غير حاجه بالطين تقدري ديري حاجه واحده اخرى مي بلوس دو غوي شي الطين يشد على النافخ ماشي كيما كيكون سور لا كوزينيير surtout le feu de braise le feu de braise c'est ce qui donne le goût c'est ce qui donne le goût à la nourriture c'est ça كيما نقولوا حنا تتجمر الماكله المتجمره دائما تجي بنينه فوق الفحم وتحطي كوكوت مينوت سي با باغي سي با باغي واش تقولي بيا اليوم كي لانفيتي تاعي لالا ايبا نديروا البقاله نديروا البقاله
على بالي عندك بزاف ما درتيهاش. عندي بزاف ما درتهاش مي فوالا. يبدا لك عقلك. والله غدا لي عقلي. معليش دوك نديرو بقى نديرو شويه فال. فوالا نديرو الفال ان شاء الله. نديرو بقالات ان شاء الله. حنا واش يقولوا الناس بكري ديري الفال نو ديري البقاله واسمعي الفال سي فوالا دير البقاله واسمع الفال. فوالا واسمع الفال. العب بالبقاله واسمع الفال. وعقد النيه. عقد النيه. دونك يفو تعقدي تنوي في البقاله سي سا. نعم فوالا اكزاكتومون سي سا. فوالا يفو با ما تلحيهاش سمير باش تكونوا يلعبوها. وي عندي فولا نعقدوا اللي موجودين عندي على بالك عندك جديه. بسم الله. عطيني لو مشوار نغطي باسكو على بالي يخدموا قرا تنستر. على باليش على بالك ديجا نعمروها بالماء الدينا ستبلاتني هذاك بالشرب لا يسترك. فوالا شوفي نعمروا البقاله وقنا نسيتي شويه دوك نسيت في زهرتي هما راهم موالفين معايا كيما دينا بنت قعدات خالتي فايزه. قالت لي ما خليكش قلت لها اسمعي روحي تونسيني. قعدات فايزه انا نجي غير على قعداتها معنا ساره راهم جوست اكوتي دو قال كل يوم عندي قلت لهم سمعوا عندي يا هذا العام فريمون بليزير يا فايزه اختي. كيما بايا كشتي نعمروها بالماء تاع ماني الله يرحمها ديما ندير به البقاله انا مو داخل يقول لك فيها النيه باسكو لازم كانوا يرموا خاتم تاع الفضه ويستروا البقاله يستروها. نقول لهم نخلي ناصره هي تقول لنا فاليه في الفال. ناصره انا نبدا بسم الله وانت بعدين قوليها هاكي حتى ما نقولهاش كامله. معليش النيه دي حتى قدامك. بسم الله. فايزه تعقدي ولا مازال دوك نبداو ندخلوا فيها. داكا على حاولتي اكسبليكي لي لي زيتاب يا فايزه. الو نديرو شوفي حكمي البقاله عمريها بالماء وي ترمي لها خاتم تاع الفضه وي ومن بعد تستريها باكي مشوى ومن بعد تبداي تدخلي في بسم الله ومن بعد تنوي تعقدي وتنوي ومن بعد تدخلي في البقاله. تري بيان كيما راح نديرو دركا. نبداو البنات. نبداو. انا معاك. بسم الله بديت وعلى النبي صليت وعلى صحابه رضيت وعيطت يا خالق يا مغيت كل مغيت يا رب اسم العالي اسمك مفتاح كل خير يا مجري سحاب يلي راك كدرة بحالي دير لي في كل مضيق الطريق. الله دوكا البنات نعقدوا ننويو. عندي فولا صحه فايزه. ونعقدي زيني الشده تاع بكري فريمون نبدا انايا. سي لو شام تاع البقاله. فرانشمون قعدات كوم سا غير على عقدي نصيره. انا كي عرضتني جيت نجري قلت لها فايزه جو با لا راتي. Tu vas pas me rater ces jours-ci. لازم تبروفيتي معايا ديالك. الخطه اللي فاتت كان دير لي عقده فوق عقده قلت لها واعره ديجا انا معقول تكون قدام قطعه بسم الله. وين وياك وحده فيكم تنوي على بالكم كومون سا سباس. يعني نويت. سوبر. بسم الله. فال يا في الفال يا مترتق 7 قفال تجيب لنا الفال من كل مكان. الله الله. شفتي؟ ايا شكون يتقول لنا البقاله الاولى؟ رديت الباب دفه على دفه وطويت الفراش تبقى على تبقى ومصباحي ومصباحكم شاعل عمره ما يطفى. ان شاء الله يا ربي. سي بو. هديت الله يدوي الشمعة والله الله يدوي مصباحنا كاملين يخلينا ديما ضاويين ان شاء الله منورين سورتو كيما قاعدين كيما هاد القاده تاع اليوم ان شاء الله لا يفرقنا. وانت يا دينا كي يتلاقى المليح مع المليح يتودوا البنينه وكي يتلاقى المليح مع الدوني يتقاسموا الغبينه وكي يتلاقى الدوني مع الدوني يغرقوا السفينه. يعطيك الصحه. ان شاء الله يخلينا ديما ملاح. ان شاء الله عشيتنا ديما مليحه ما نغرقوش يا ربي. ما نغرقوش ان شاء الله. ولا غرقنا صح يجبدنا. ايمان ايمان نسينا كاع ايمان. اسمحوا لي نفتح العقده نفتح لا لا هذاك هذاك هو نخليوها. وي سي كوم سا. نفتحوا كي نكملوا كلش. كي نكملوا كلش نحلوا. كان وحده راني مجدتها من الصباح. الفال يقول تكسر قبلي من بعد صيحان العادو ظهر اللي مخبي واستشفاو الحاسدين فرسادو يستهل كل من بداتو عينو يدو ورجلو لفسادو
هذيك هي تاع الصح. ومنية يربح. فوالا منية يربح، يعطيك الصحة. ما كاش كيما نية. لا ما ربحش يخرج على خير. على خير، يعطيك الصحة. ابسوليمون. يعطيك الصحة. نصيرة وانت ما فاتي الاولى في البقالات اليوم، راهي خلات المجال كما يقولوا. اون لا جونيس دابور ومن بعد معليش بقالاتك وحدهم سمحي كريمه. يعطيك الصحة. كريمه ميرسي ما في. سي جونتي سي جونتي. سي لا ساجيس. هيعطينا بقاله. قاعدة في الرياض والخبر جاها. جاها ترجمان وقرا البراح داها. الله الساع جا حبيبها وتنكدوا عداها. الله الله عليك جاهله. هذه راهي خلاتهم كاع منكدين. ما تنساش بلي جا حبيبها. في ولات لها الفرحه سي بون. جا حبيبها. سي نورمال. دو ليسبوار. ابسوليومون وي ما في. نعطيكم بقاله انا بون انا هي الاخرى. يا فايزه يا فايزه. انا كرم ضيافي هما الاولين. لو ميور بور لا فان. اكزاكتومون ترو غالونت فايزه. تمنيت على خلقي شجرة من العنبر، وعلى كل عرف منها فرخ حمام يقر، ومئات خديمة وخديم من دوك درا في السمر، ومئات ألف سلطاني من دوك كبار السفر، وتوبة وحجة وصفا وطولان العمر. ان شاء الله يا رب. ربي يطول عمرنا كاملين ان شاء الله. يسلمك. شنو مازال نزيدو نعاودوها ونقعدوا ونزيدو نحكيو حكايات واحد اخرين. لهذا الشيء نقعدوا هاد القعدات باش نتعلموا، باش نخطفوا، باش نعرفوا. اكزاكتومون. الله يسلمك على هاد القعده يا فايزه. يسلمك يجعلها عاده ان شاء الله. اي بي ماشي من اليوم ان شاء الله. بلا ما نعطيكم روحوا زوروا. ميرسي بور لاكوي. سي شالورو سي يعيشكم يسلمك. وبمظهر نرشكم وبالبقالات ان شاء الله نزهيكم. كان عقدوني من بطاطا انيسه على بالك تفكروا قعدة الزمان. لو كان السعود يتغرسوا بالعود نغرس مئات نعود وعود. الفال الباب مفتوح والفال مربوح. اللي مربي على الفشوش لا عمره يوالف الهنا، واللي قال العيب فينا يحاسبوا مولانا. بسم الله بديت وعلي النبي صليت. الفيل يا فلفيل يا فاتح 7 قفال. جيب لنا الفيل ونقولهم كاين. يقول فيل. Les belles de Jumlet Lahbab nous font revivre les soirées traditionnelles algériennes ce soir à partir de 23h45. Très bonne soirée et très bon ramadan sur Canal Algérie. يا سادة ويا سيدات ثورة